كل عام وانت بخير. سنة حلوة يا الملك، سنة حلوة يا الملك، سنة حلوة يا عبد الله، سنة حلوة يا الملك. ألف مبروك يا الملك عبد الله الثاني، احنا بنحبك كثير. ويعني كم عمرك اليوم يا يوناثان؟ كم عمره اليوم؟ خلينا بنشوف. لا يا صح، هو 57. واحنا هون في الكرك بنحبك كثير وبدنا نعزمك على بيتنا الكيك. تعال، ممكن بكره؟ لا بكره عندي كاراتيه. okay كاراتيه بعد بكره صعب. خلينا بنحكي يوم الجمعة. ويعني احنا بدنا نسمع قصص منك عشان بنحب البلد كثير، بنحب الاردن. فتعال كل يوم. لا مش كل يوم، يوم الجمعة. نعم يوم الجمعة. وبيت بيتك. لا البيت لأبو محمد. okay البيت لأبو محمد، صح. اهلا وسهلا ومبروك مبروك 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 مبروك, مبروك. يحيى الاردن.